من الصيدلية، مرهم، هاي مو كريم. وتجيبون بتنوسام مرهم، جيبوا علبة ما تردوها. أنا هنا عندي هاي مال الشيرة. راح أضيف كمية نص عصارة. ضفت النص عصارة. أنا هاي الخلطة كل ما تخلص أسويها تجنن. هاي العصارة تقدرون تستخدموها بالنهار كواقي شمس، تجنن، اللي هي الزنك. نخلط. هذا شكل الخلطة. تخلون يوميا من عندها ساعتين، وراها ترطبون ايديكم، تخلوها بالثلاجة. الايدين تصير زبد زبد زبد، شكو تشققات اسمرار كله يروح.